السلام عليكم. راح نشوفوا لا ترموشيمي اليوم. جو بونس هذا اخر فيديو في لي كور. هو مش اخر فيديو في لا ترموديناميك بيان سور، مازال ما قراتش لا ترموديناميك، مي معناها هذا واش قرينا حنايا. داكوغ. دركي مع لا ترموشيمي هذونا البداية، هذونا اسمهم تعريفات برك من حوايج نظرية نقدروا نعقبوا عليها في ساعة نورمال، مش مشكل. معناها الصح في الترموشيمي في ليكزارسيس كيفاش نكتبوا لي رياكسيون. داكوغ. نبداو l'énergie interne de réaction. عندنا une réaction A زائد B égale C زائد D. les réactifs هذونا المتفاعلات عندهم P و T و U1 H1 ولا لي برودوي P T U2 H2. مي قالك نهضروا على كي وين يكون V égale à une constante et T égale à une constante. واش تكون دلتا UR هي U2 moins U1. تقول هي بديهية واش تقول انه الدلتا الفارق معناها هي تاع النهاية ناقص تاع البداية، معناها U2 ناقص U1. داكوغ. والدلتا اش ار كيف تاع النهاية ناقص تاع البداية، بديهيات هذونا. داكوغ. في الانتالبي قال بي كونستانت و تي كونستانت. نروحو لا كونتيتي دو شالور. واش قلنا انه في كونستانت اش معناه؟ في ايغال ا اون كونستانت اش معناها؟ قلناها في اون فيديو فاتت انه كي تكون في كونستانت دلتا اي تعود هي الكيو في، ياك؟ كي تكون البي كونستانت دلتا اش تكون كونستانت. داكوغ. ملاحظة انه دلتا اش ار كي تكون موجبة نقولو رياكسيون اندوتيرميك. اندو معناها الداخل، تيرميك حراري، معناها تفاعل ماس للحرارة. إذا كانت سالبة رياكسيون اكزوتيرميك، طارد للحرارة. داكوغ. أنا كي نلقاوها سالبة نقولو لو سيستم ولا مش لو سيستم، لا رياكسيون ولا ديجاج de l'énergie ولا de chaleur ولا. D'accord. Remarque, si les substances de la réaction sont solides ou liquides, les variations de P ou de V ont une influence négligeable sur leurs états. شو معناها influence négligeable؟ معناها تأثير مهمل، اللي من على لي solide ولا liquide. واش معناها في هذون لي رياكسيون؟ حنا نهتمو بلي غاز. داكوغ. معناها وين ما يكون عنصر في ليتا غازو نهتمو به، معناها اللي يكونوا solide ولا liquide ما نهتموش به. داكوغ. si les substances sont gazeuses la loi de Joule est applicable. معناها نقدر نخدمو بلي loi de Joule اللي حكينا عليه. داكوغ. معناها نهتمو في هذه لا ترموشيمي في لي رياكسيون تاعها بلي زيليمون اللي يكونوا في ليتا غازو. La variation de volume concerne essentiellement des substances à l'état gazeux. Ok. دلتا في هذيك ولا دي في هذاك واش تكون تعني؟ بمن وينهم اللي معنيين بالدلتا في هذيك؟ هما لي سبستانس في ليتا غازو. داكوغ. دركي نشرح كيفاه. عندنا دلتا اش ياك هي عندنا انه اش هي اي زائد بي في، ياك؟ كي ندخلو عليها الدلتا اش دلتا اي دلتا اي وخلاص. البي قلنا راها ثابتة، ياك؟ أنا البي تقدر تخرج تقعد دلتا في. هذه شو دلتا اي زائد بي دلتا في معناها في دو موان في ان، ياك؟ بركي في دو موان في ان هذه واش معناها؟ هذه بي فوا في دو موان في ان
راها تساوي الفي من PV من la loi des gaz parfaits. PV هي ان ار تي. مي احنا ما عندناش PV، عندنا بي دلتا في. وين هي الدلتا في دركي؟ الار ثابته والتي ثابته. واش معناها؟ الان هي اللي نديرو لها الدلتا، معناها هي اللي تتبدل الان. داكوغ، الان فينال ماهيش هي الان انيسيال. اوكي، معناها الان هي اللي متغيره، معناها هي اللي نديرو لها الدلتا. اوكي، نكملو ار تي دلتا ان. واش معناها دلتا ان؟ قلنا نهتمو بلي سبستانس غازوز. معناها دلتا ان وشي هي ان فينال تاع لي غاز و ان انيسيال تاع لي غاز. داكوغ، سي كلير. قلنا فيها نوع من لي رياكسيون في لا تيرموشيمي راح نهتمو بلي سبستانس ا ليتا غازو. داكوغ، نروحو لحاجه واحده اخرى بركي. هاد لا فيديو تقريبا قاع راح تكون منها عباره على دي زانفورماسيون خلاص. مي ممكن ما تفهموهاش من المره الاولى، مي مجرد ما تشوفوا ان اكزامبل ولا اكزرسيس راح تفهموها اكثر، يعني تتفهم بلي زيكزرسيس اكثر. نروحوا نعرفوا ليتا ستاندار. ليتا ستاندار واش راها معناها، ولا لي كونديسيون ستاندار. نسموها هذه ليتا ستاندار ولا لي كونديسيون ستاندار. اختصار ليها يعني هو اختصار بالانجلي اس تي بي. اس الستاندار و تي التمبيراتور و البي البريسيون. علاه هذونا لي علاه يعني تحديدا لا تمبيراتور و لا بريسيون، بيسكو لي كونديسيون ستاندار يتعلقوا بالحراره و بالضغط. واش يقولوا؟ انه الضغط يكون 1 اتموسفير، داكوغ، لا تمبيراتور تكون 25 دوغري سيليسيوس، داكوغ. هذونا نسموهم لي كونديسيون ستاندار ولا ليتا ستاندار ولا الاس تي بي. عندنا وحده نرمزها كلمه ولا رمز ولا سي با كوا. هذا دلتا اش 0 كلفن. اش معناها؟ سي لونتالبي دو لا رياكسيون دون لي كونديسيون ستاندار. 298 كلفن هي 25 درجه مئويه، داكوغ. اوكي، إذا عدنا فيها هدرة دلتا اش هذه تاع ليتا ستاندار. لو كالكول انديريكت دو دلتا اش تاع ليتا ستاندار هذه اللي عرفناها قبل. واش كون عندنا؟ كون عندنا متفاعلات هنايا ياك يمدونا دي برودوي مع معاملات اكيد، داكوغ. درك كيف هذا ليكزارسيس كيفاش معناها كيفاش يجي. عندنا هذه المعادله متفاعلات يمدونا النواتج، داكوغ. هاد المتفاعلات يمدونا حاجه واحده اخرى، معناها نواتج واحده اخرى، وهاد النواتج يمدونا نفس النواتج هذوك، داكوغ. ان شاء الله تفهموها. قلنا هاد المتفاعلات يمدونا حاجه مثلا نسموها حنايا غاما ان، وهاد النواتج يمدونا نفس الحاجه كيما راه باين في الاسم، داكوغ. دركي هذه لونتالبي اللي هنا نسموها دلتا اش 1، هذه نسموها دلتا اش 2. رانا نهضرو في لا ميم تمبيراتور، داكوغ. دركي دلتا اش 298 هي هذه، هي تاع لا رياكسيون. لا رياكسيون واش هي هذه ا زائد بي تمدنا سي زائد دي، هذه هي لا رياكسيون، داكوغ. لونتالبي تاعها في هذه الحاله حنا نحكو على لونتالبي في ليتا ستاندار، هي اللي يعني داير عليها هنايا خط هذه، داكوغ. درك كيف راح نخدمو في هذايا لو سيكل. اذا تشوفوا في اخر لا فيديو اللي فاتت درنا واحد الخاصيه تاع
ان سيكل واش هي؟ انو المجموع تاع لي فونكسيون ديتا ان سيكل ايغالا زيرو. داكوغ مي اوكي اسكو هذه نقدروا نقولوا عليها ان سيكل ولا لا؟ حنا ان سيكل واش قلنا هي؟ قلنا انه تبدا من مثلا من نقطه تروح هاك ترجع لنفس النقطه ليسونسيال. داكوغ اش معناها؟ هنا لازمنا قبل نحدو ان سيكل اللي رانا رايحين نخدمو فيه. داكوغ باش نديرو لا سوم ايغالا زيرو. واش معناها؟ هنا رايحين نخيرو اتجاه، مثلا بدينا من هذه النقطه ياك نديرو ان سيكل. بدينا من هذه النقطه لازم نرجع لهذه النقطه. داكوغ باش تولي ان سيكل هاك ومن بعد هاك بعد هاك. درك كيفاش رايحين نديرو لا سوم؟ شوفوا الاتجاه تاع السهم هذا والاتجاه تاع المعادله، اذا كانوا كيف تبقى زائد، اذا كانوا متعاكسين كيما شوفوا هذا ها هو رايح هاك وهذا ها هو هابط، نديروها بالناقص. كفاه درك نشوفوا قلنا المجموع هو ايكالا زيرو. بدينا منا حنايا اش معناها؟ دلتا اش 298 كلمه. علاه درناها بالزائد؟ هنا اشارتها زائد. علاه درناها زائد؟ باسكو الاتجاه هذا اللي درناه حنايا والاتجاه تاع المعادله كيف هذه الاتجاه اللي درناه حنا واتجاه المعادله كيف معناها بالزائد. معناها زائد دلتا اش 2. هذه اللي درناه حنايا طالع تاع المعادله هابط، معناها هذه دلتا اش نديروها بالناقص، معناها ناقص دلتا اش 1. داكوغ ايكالا زيرو. درك نحوسو حنا على دلتا اش 298 نخرجوها منا بكل بساطه. دلتا اش 298 واش تساوي؟ هي دلتا اش 1 ناقص دلتا اش 2. داكوغ واش معناها؟ اول حاجه كي تكون عندنا منها رياكسيون مكتوبه بهذا الشكل، منها هاك مش ان سيكل جو سي با واش اسمها ليسونسيال بهذا الشكل، معناها متفاعلات منا يمدوا لنا نواتج منا ويمدوا لنا حاجه ثالثه منا ليسونسيال منها بهذا الشكل. لازم اولا نديرو ان سونس اللي راح نخدمو به. داكوغ ومن بعد نشوفوا اسكو هذا السونس اللي درناه والاسهم تاع المعادلات راهم كيف ولا ماهمش كيف. داكوغ نروحو لونتالبي ستاندار دو فورماسيون. داكوغ اش معناها ستاندار؟ معناها في لي كونديسيون ستاندار دو فورماسيون تكوين ولا فورماسيون اللي هي الرمز تاعها هو هذا دلتا اش اف من الفوق زيرو اللي نسموها لوا دو اس ثاني. Delta H de formation est la variation d'enthalpie correspondant à la réaction de formation dans les conditions standards. Elle a قلنا عليها enthalpie standard d'une mole de corps pur à partir de corps simple pris également dans les conditions standards. هاد الهضره واش معناها؟ معناها هي لونتالبي اللي راح تخلينا نتحصلوا على une mole de corps pur من des corps simples، وهذا الشيء كامل في les conditions standards. داكوغ كي تشوفوها هضره هاك شويه تبان مبهمه، مي دوك نشوفوا لا لوا دو اس واش تقول نفهموها اكثر. دي رومارك قبل دلتا اش دو فورماسيون تاع هذو نسموهم دي كور سامبل x ولا x2 ولا x3 ايكالا زيرو. واش معناها x؟ مثلا سي، مثلا O2، مثلا O3. هذه دلتا اش دو فورماسيون تاعهم ايكالا زيرو. واش معناها؟ دلتا اش دو فورماسيون تاع O2 ايكالا زيرو، ما تنساوهاش. داكوغ معناها لي من هذا الشكل، منها x معناها ذره ولا غاز من ذرتين ولا غاز من 3 ذرات، معناها كيف. داكوغ ماهيش هاك جو سي با كوا، مانيش عارفه اي مركب مثلا HCl ولا ليسونسيال، ماهيش هاك. ماناش نهضروا على ذلكا، نهضروا وين يكونوا معناها متماثلين x3 معناها 3 ذرات كيف
كيما O3. داكوغ، هذه هي لونتالبي دو فورماسيون تاعهم هي 0. واحد الملاحظة واحدة أخرى واش هي la stabilité d'un composé s'augmente lorsque la variation d'enthalpie de standard de formation diminue. واش معناها؟ كي تزيد كي تنقص l'enthalpie de formation تاع un composé la stabilité تاعو تزيد. ملاحظة. داكوغ. نروحو للوا دو اس. هذا واش راه يقول؟ ندير قبل الشيما هنايا كوربور يدونا برودوي. هاد كوربور يمدونا دي رياكتيف. هاد الرياكتيف يمدونا برودوي. من الرياكتيف برودوي هي لونتالبي تاع لا رياكسيون باينة دو لا رياكسيون. درك من لي كوربور لي برودوي معناها فورماسيون دي برودوي، معناها هي la somme d'enthalpie de formation des produits. ياك معناها هي مجموع les enthalpies de formation des produits. لا ما عندناش ان برودوي واحد، ça dépend، ممكن يعود واحد ممكن يعودوا اكثر من واحد. واش معناها اذا كانوا مثلا 2 ولا 3 معناها دلتا اش دو فورماسيون تاع البرودوي الاول زائد دلتا اش دو فورماسيون تاع البرودوي الزاوج زائد دلتا اش دو فورماسيون تاع البرودوي الثالث. داكوغ، هذه واش معناها الكتيبه لا سوم دي دلتا اش دو فورماسيون دي برودوي. هنايا من الكوربور الرياكتيف معناها لا فورماسيون دي رياكتيف، معناها هي لا سوم de delta H de formation de réactifs. D'accord. نديرو كيما قبيل قلنا اول حاجه نديرو ان سونس اللي نمشو به، مثلا بدينا منه هاك بلون واحد اخر تبان اكثر، ما نقدرش نبدل اللون مالوغوزمون، علينا شي باينه. هذا اللي لداخل هما لي سونس اللي نمشو عليه. نبداو قلنا لا somme des fonctions d'état égale à 0. الأولى هي la somme de delta H de formation des produits positifs. لا بيسكو الاتجاه اللي درناه الاتجاه تاع المعادلة كيف. نروحو اللي بعد هنا نزيدو الآخر، هذا هابط وهذا طالع. واش معناها؟ متعاكسين. واش معناها؟ هذا عنده هذه دلتا اش ار ندوها بالناقص، ناقص دلتا اش ار. دوكي هذه تاع لي رياكتيف، هذا السهم اللي درناه حنايا طالع وهذا تاع المعادلة هابط، معناها متعاكسين ثاني، معناها ناقص لا سوم دو دلتا اش دو فورماسيون دي رياكتيف. دوكي نخرجو حنايا دلتا اش تاع لا رياكسيون، دلتا اش دو رياكسيون واش راها تساوي؟ مكملناش هذه اللي قبل قلنا لا سوم ايكال زيرو، يعني مجموع هذين كامل هو زيرو. دلتا اش دو رياكسيون واش هي la somme de delta H de formation du produit moins la somme de delta H de formation des réactifs. D'accord. Mais هنا ماهيش قد delta H de formation خلاص des produits معناه. لا puisque كل produit عنده un nombre de moles ولا اسمه ذاك معامل ستوكيومتري. داكوغ، واش معناها دلتا اش هذه اف دو برودوي، معناها تاع كل واحد نضربوها في لو نومبر دو مول دي برودوي باين، وهنايا نضربوها في رياكتيف. واش معناها؟ مالناش دوك نديرو ان اكزامبل. باغ اكزومبل درت هنا اكزامبل بالحروف برك باسكو راح نشوفو ان اكزامبل معناها من الواقع بلي سبستانس شيميك. داكوغ، عندنا ا زائد ب تمدلنا سي زائد دي، ولا تمدلنا كا زائد دي، كا زائد تي يمدونا سي زائد دي. راح تبان لي قبل هنايا كوربور يمدلنا دي رياكتيف وهذوما لي برودوي. داكوغ.
دركي هذونا لي رياكتيف لي برودوي، أنا هنايا دلتا اش ار، وهنايا قلنا هذونا لي برودوي. اش معنى هذه؟ راها لا سوم دي دلتا اش فورماسيون دي برودوي. هذونا لي رياكتيف، معناها هذه هي لا فورماسيون دي رياكتيف، معناها لي رياكتيف لا سوم دلتا اش فورماسيون دي رياكتيف. واش قلنا حنايا قبل كي خرجنا قبل ما نعاودوش نفس الخدمه سي با لا بان. دلتا اش دو رياكسيون قلنا هي لا سوم دو ان بي دلتا اش دو فورماسيون دو برودوي ناقص ان دو رياكتيف دلتا اش دو فورماسيون دو رياكتيف. داكوغ. دوك هادي واش معناها؟ نروحو نطبقوها على واش عندنا في المعادلات. لا سوم دي ان بي دلتا اش دو فورماسيون دو برودوي، هناهم لي برودوي سي و دي. واش معنى هذه؟ لو نومبر دو مول هنا هو يكون المعاملات ستوكيومترية. واش معنى اذا ما كانش مادين في لي دوني لي نومبر دو مول هما لي معاملات ستوكيومترية. داكوغ. واش معناها؟ هنا واش تكون؟ قلنا لا سوم دي ان بي دلتا اش دو فورماسيون دي برودوي، هنا واش تكون؟ غاما دلتا اش دو فورماسيون دو برودوي سي زائد دلتا اش دو فورماسيون دو برودوي دي موان لي رياكتيف وينهم؟ قلناهم كا و تي، معناها ناقص لامدا دلتا اش دو فورماسيون دو كا موان تيتا فوا دلتا اش دو فورماسيون دو تي. وهذونا يكونوا دي دوني، هذونا لي دلتا اش، هذه هي دلتا اش دو لا رياكسيون. داكوغ. نروحو لي لوا دو كيرشوف، أو بعبارة أخرى هما لا فارياسيون دو لونتالبي افيك تي. دوك نفهموها أكثر. هي سي لو كالكول دو لونتالبي دلتا اش ار à température T ou à n'importe quelle température T finale connaissant delta HR de T0 de la même réaction. واش معناها؟ تكون عندنا حنا une réaction في درجة حرارة معينة، مانيش عارفة 30 درجة مئوية 50 ليسونسيال. عندنا هاد لا رياكسيون وعارفين لونتالبي تاعها، عارفين دلتا اش دو رياكسيون ا تي زيرو نسميه، عارفينها قيمة. نحوسو لا دلتا اش ار ا تي وحدة أخرى ا نيمبورت كال تي، ماهيش تي زيرو وخلاص. نحوسو على دلتا اش ار ا تي، هذه هي مجهولة، نحوسو نعرفوها. لا ميم رياكسيون. داكوغ. اش معناها لا ميم رياكسيون؟ عندنا ا الفا زائد بي بيتا يدنا غاما سي زائد دلتا دي، هذه هي ا تي اللي نحوسو عليها المجهولة. وعندنا ا تي زيرو ثاني نفس المعادلة. داكوغ. دركي حنايا قلنا هذه عندنا وراها هذه اللي معلومة دلتا اش ار ا تي زيرو عارفينها، وهذه هي دلتا اش ا تي دو رياكسيون ا تي. داكوغ. هذه اللي نحوسو عليه وهذه هي معلومة. الوغ راح نديرو ترابطات بين هذونا لي دو زيكواسيون. كفاه دركي هذونا متفاعلات في درجة حرارة تي باش يروحوا لنفس المتفاعلات مي درجة حرارة تي زيرو، معناها درجة حرارة تبدل، تكون كاينة فارياسيون دونتالبي دلتا اش ان. داكوغ. ومن بعد هذونا المتفاعلات هذونا ا تي زيرو يتحولوا لدي برودوي ا تي زيرو، ثاني نمزلنا في تي زيرو avec une variation d'enthalpie delta HR à T0. D'accord. دركي نكملو هاد المتفاعلات غاما سي
زائد دلتا دي راهم ا زيرو. ما ننساوش باش يرجعوا لدرجة حرارة تي يرجعوا افيك اون فارياسيون دونتالبي دلتا اش دو. داكوغ. نديرو كيما قبل الخدمة تاع قبل، نخيرو ان سونس ونخدمو به. نبداو باغ اكزومبل من هاك هاك، نشوفو اللي كيف كيف اللي مش كيف كيف، ولا سوم ايكال ا زيرو. علاه؟ بيسك لونتالبي سي اون فونكسيون ديتا. داكوغ. نبداو زائد دلتا اش ار ا تي. علاه؟ بيسك الاتجاهات كيف كيف، هذا هابط وهذا طالع، منها دلتا اش ديرها بالموا. نكملو هذا الثالث هذا مع هذا متعاكسين، منها دلتا اش ار دو تي زيرو تكون بالناقص، هذا وهذا متعاكسين، منها دلتا اش ان ثاني بالناقص، دلتا اش ان ايكال زيرو، لا سوم ايكال زيرو. نحوسو حنا على هذه دلتا اش ار ا تي. واش هي دلتا اش ار ا تي زيرو زائد دلتا اش دو زائد دلتا اش ان. اوكي. درك دلتا اش ار ا تي زيرو معلومة عارفينها، مدوها في لي دوني. مي دلتا اش ان و دلتا اش دو ماناش عارفينهم. داكوغ. درك نرجعو نخدمو بهذيك لا لوا تاع دلتا اش ايكال ان سي بي دي تي ولا دلتا تي. درك نشوفوها كيفاش تولي. قلنا دلتا اش ان هي ان سي بي دي تي. بالتكامل يعني أكيد. مي درك نشوفو لي بور نتاع هذا التكامل. كيما قبيل عندنا ا زائد بي مدلنا زائد دي. ليسونسيال الحكاية اللي حكيناها قبيل، هنا دلتا اش دو رياكسيون ا تي، هنا دلتا اش دو رياكسيون ا تي زيرو، هنا دلتا اش دو، هنا دلتا اش ان. ياك. دلتا اش ان واش هي؟ هي التكامل تاع ان سي بي دي تي. مي لي بور نتاع هذا التكامل واش هما؟ عندنا دلتا اش ان من وين؟ تي زيرو، معناها تحت تي الفوق تي زيرو. داكوغ. الان سي بي هذه تاع من تاع لي رياكتيف ا و بي. داكوغ. واش معناها؟ واش نقدروا نكتبوها هذه؟ هي الجاما الالفا باردون في السي بي تاع ا زائد البيتا سي بي تاع البي فوا دي تي. دي تي هنا واش تكون؟ تكون تي زيرو موان تي، لي بور تاع الانتغرال. داكوغ. واش اشفاو على هاد لا فورمول؟ هي صح، تكامل من تي لتي زيرو. اوكي. نروحو لدلتا اش دو. دلتا اش دو بنفس الطريقة، هي تكامل تاع ان سي بي دي تي، مي لي بور نتاع الانتغرال واش هما؟ دلتا اش دو راها تروح من تي زيرو لتي. واش معناها؟ من تكامل من تي زيرو لتي. داكوغ. معناها واش تولي؟ الان سي بي تاع لي برودوي، ما ننساوش رانا نهضرو على السي و الدي. واش معناها؟ هي جاما سي بي تاع سي زائد دلتا سي بي تاع دي فوا دي تي اللي هي تي موان تي زيرو. داكوغ. درك نرجعو نديرو لونتالبي دو رياكسيون. اشفاو على هذه ثاني من تكامل من تي زيرو لتي. اوكي. دلتا اش دو رياكسيون قلنا هي، قلنا دلتا اش دو رياكسيون ا تي ايكال دلتا اش زيرو
delta H de réaction à T0 زائد delta H1 زائد delta H2. نكملو delta H de réaction à T0 زائد delta H1 واش قلنا هي التكامل تاع 1 سي بي دي تي من تي حتى ل T0 زائد دلتا H2 هي التكامل تاع 1 سي بي دي تي من T0 ل T. ما ننساوش هاد الأولى دلتا H1 نسموهم A مثلا سي 1 بي ان هنا ان 2 سي بي 2 هما تاع اسمهم ان او سي بي 1 هما تاع لي رياكتيف وال ان 2 سي 2 هما تاع لي برودوي. داكوغ. دونك كي تكامل زائد تكامل مش نفس لي بورن انا نقدروا نقلبوا وحده فيه دلتا اش دو رياكسيون ا تي 0 واش راها تساوي زائد باردون درك يا نقلبوا هاد الاولى يا نقلبوا هاد الزاوج. اذا قلبنا الاولى واش تولي منها ناقص كي نقلبوا لي بورن نديرو نضربوا في الناقص ياك عارفين ان ان سي ان بي زائد T0 T1 T2 T. داكوغ. دلتا H de réaction à T0 اوكي هذا ناقص هذا واش معناها واش تولي نقدروا نجمعوه في تكامل واحد. نكملوا هذا الناقص هذه تقدر تدخل داخل التكامل ياك واش تولي زائد هنايا ناقص هاد العبارة نسيب ياك. درك تكامل زائد تكامل ولي بورن كيف انا نقدر نرجعو تكامل واحد نورمال من تي 0 ل تي. مي واش يكون الان تاع لي برودوي مع السي بي تاع لي برودوي ناقص الان تاع لي رياكتيف سي تاع لي رياكتيف ياك فوا دي تي. نكملو واش معناها هي ثاني بعبارة أخرى هي دلتا أجر تي 0 زائد تكامل من تي 0 ل تي. هذه هي ان برودوي سي برودوي ناقص ان رياكتيف بي رياكتيف واش هي دلتا سي بي فوا دي تي. لا درنا دلتا سي بي ماهيش دلتا ان سي بي بيسكو كي نعودو نعودو نعوضو في الدلتا سي بي هذه واش هي دلتا سي بي هذه واش هي نكتبو عبارتها راه ديجا فوستها لي نومبر دو موان كيفاه فوستها درك نشوفو كيفاه فوست. درك دلتا سي بي هذه واش هي لا سوم de un produit fois C produit CP bien sûr ناقص la somme de un réactif fois C réactif. d'accord. منا كي نعودو نخدمو في هذه الدلتا سي بي رانا واش نديرو نعوضو بالسي بي تاع لي برودوي مي كل سي بي تاع ان برودوي نضربوها في لو نومبر دو مول ولا في المعامل ستوكيومتري تاعها. داكوغ. مثلا كي انا درتها قبل مثلا الدلتا سي بي هذه واش تكون هي دلتا سي بي تاع لي برودوي ناقص لا سوم دي سي بي تاع لي برودوي ناقص لا سوم دي سي بي تاع لي رياكتيف. واش معناها واش تكون غاما فوا سي بي تاع سي زائد دلتا فوا سي بي تاع دي ناقص الفا فوا سي بي تاع الأ ناقص بيتا فوا سي بي تاع البي. داكوغ. راني قلتها قبل نعاود. اوكي. الوغ دركي واش مطالبين كاع بهذا البرهان ولا والو جو بونس با مطالبين به مي زينك تعرفوا منين جات لي لوا. داكوغ. نفضل انه نعرف منين جات هذيك لا لوا خير من اني نعرف لا لوا وخلاص. داكوغ. بيسكو كون نعرفوا قال لا لوا وخلاص ينقص لنا ان دوني ولا
جو سي با كوا، مانيش عارفة بأي طريقة من الطرق، من هي يتبدل أشوية على واش عارفين إحنا في هذيك لا لوا ما نعرفوش نخدمو، ألوغ كي نعرفو منين جات لا لوا نعرفو نتصرفو فيه. داكوغ. دركي اللي معناها يحوس على لي لوا من تالي واش هما، ها هما عندنا دو لوا تاع كيرشوف هذايا. دلتا اش à température T هي دلتا اش à température T0 زائد تكامل من T0 ل T دلتا سي بي دي تي. اوكي، اش معناها دلتا اش ا تي 0 راه يكون مثالك مثلا تي 0 هذه هي 25 درجة مئوية اللي هي 298 كلفن، معناها دلتا اش 298 زائد تكامل من والتي نديرو لها مثلا هي 100 درجة مئوية، معناها هي 373 كلفن، معناها لونتالبي عد 373 كلفن هي لونتالبي عد 298 زائد تكامل من 298 ل 373 دلتا سي بي فوا 373 ناقص 298. داكوغ، هذه هي اون ابليكاسيون نيميريك. ملاحظة، هذا السي بي إذا مدها مولاغ نضربوها في المعاملات الستوكيومترية خلاص كيما حكينا بالألفا في السي بي تاع الأ إتسيتيرا. إذا مدها ماسيك معناه يمدها بالكالوري على الجرام لازم نضربو في لا ماس. إذا مدلنا دي ماس صح، إذا ما مدلناش دي ماس نضربو في اسمها هذاك لا ماس مولاغ. باغ اكزومبل مدلنا سي بي تاع H2 H2 ستان غاز إيغال 3,5 كالوري الجرام. داكوغ، دركي احنا ما نقدروش نخدمو بها كيما راها وما مدلناش اون ماس في ليكزارسيس. واش نروحو نديرو؟ واش راها تساوي؟ هي 3.5 نضربوها في لا ماس مولير تاع H2. ماس مولير تاع H2 شحال؟ 2 ترجع بالكالوري على المول بيان سور. هذه السي بي تاع H2. دركي هذه هي اللي نعوضو بها كي تعود بالكالوري على المول هي اللي نضربوها في المعامل ستوكيومتري. داكوغ، أنا إذا كانت ماسيك لازم نرجعوها مولاغ قبل. اوكي، نروح نشوفو آخر حاجة في هذا الفيديو اللي هي لونتالبي دو شونجمون دو فاز. رانا حكينا ليها من قبل مي بطريقة انديريكت. سي لا شالور لاتونت دي شونجمون ديتا. داكوغ، ما كانش حاجة أسهل من هذه جو بونس. قالك لونتالبي دو شونجمون دو فاز هي لا شالور لاتونت تاع لو شونجمون ديتا. لا شالور لاتونت هذه قلنا يمدها لنا يمدها لنا قيمة من عنده، مي كل شونجمون ديتا عنده لا شالور لاتونت تاعو. كاين اللي يكونوا متعاكسين. باغ اكزومبل دركي كي نكونوا رايحين من ان سوليد فيغ ان ليكيد سموها لا فيزيون، عكسها منها من ليكيد للسوليد لا سوليديفيكاسيون. داكوغ، دركي العلاقة بين لا فيزيون لا سوليديفيكاسيون هي لا شالور لاتونت تاعهم متعاكسة نفس القيمة مي وحدة ناقص الأخرى. داكوغ، من ليكيد الغاز نسموها فابوريزاسيون عكسها ليكيفيكاسيون. داكوغ، العلاقة بيناتهم يكونوا متعاكسين في الإشارة. دركي من سوليد الغاز نسموها سوبليماسيون، العكس من غاز لسوليد نسموها كوندونساسيون. داكوغ، جو بونس سي فيني. ان شاء الله تفهموا إلى اللقاء في فيديو جاي إن شاء الله مع لي زيكزارسيس. هي الصح قاع في لي زيكزارسيس في الترموديناميك. داكوغ، يعني ما تعرفش من المرة الأولى تحل مي
اون فوا تفهم l'exercice كيف راه يمشي ولا تشوف اون سوليسيون تاع اكزرسيس يشبهلو راح يجوك التمارين اللي يشبهولو كاع ساهلين. D'accord. Et merci